السلام عليكم خوتي، معكم معايا توسكان كالعادة. هاد الساعة مودتكم عليها déjà vidéo، درنا لها diagnostic، لقينا problème في la pompe à essence، او جاب لنا خونا اليوم بومبا تاع l'essence جديدة مونطيناها. هاي ليك واتشو القديمة هذيك. هاي قديمة ما تشوف فيها. والله كيما قال لكم ما عندكم ما تشوفوا فيها. هاي علاش انا نديكونسيكم تعاودوا غير الموتور وحده. هادي عاودوا لها déjà ال moteur وحده. ليك ها تيوات كيفاش ولاو ب les colliers، الخيوط كيفاه. تشوف الماسي تما. déjà collier هذا وحده هو يقطع tuyau يولي ما يجوش tuyau. ليك joint كيفاش ركبوه له. هذه كي كنت تعمر ال plein واش كان يصرى لك؟ يخرج برا. كان يسيح له ال plein، كان كيعمر ال plein يسيح له برا. يخرج الريحة. هاي ليك ها ال joint ليك تعوج كاع يبس خاوتي يبس. ما حطلهاش. ركبنا لها بومبا جديدة بال joint جديد، وراه même هذه لقيناها معوجة. ها شوف تحطها قباله تبان باللي معوجة. شوف ها ديفاليا كاع هذا ال bouchon، ركبنا لها joint و bouchon جديد ما شاء الله. نزيدو نيطوايوها برك هنايا. هذه كي كانت مدوده هنا كحلة قايتك، علاش كانت تخرج له l'essence مع الغبرة اللي تجي من برا، ولات لهنا قايتك تعمرت la crasse، عمرتها قايتك هنا la crasse. وكيفاش كانت تنوض لك؟ deuxième troisième باش تنوض. deuxième fois troisième fois باش تنوض. هاي نوضوها قدامكم ونشوف. بسم الله. مونطي contact، عنده problème في النيمان ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. كانت كي نوض ديراطي لك. تنوض شغل تفيبري. شوف دركا. عاود ما ترمينيت ما شاء الله. قالوا تشاك هذا عنده problème تاع la sonde catalyseur. هذيك نديروها المرة الجاية. اي والله l'essentiel خاوتنا. وليد توسكان Alger رغايه، مرحبا بكم، السلام عليكم.